نتحداكم تعرفوا هذا الموقع، حيتاش فيه العاب كلاسيكية غادي ترجعكم ليامات الصغر وما غاديش تحتاجوا l'installation. وتعالوا معايا. هذا هو الاسم ديال الموقع وهذا الشكل ديالو. وهنا كتختار باش باغي تلعب. عندك مثلا Nintendo، Game Boy، Atari، وعندك حتى ال Sega، وكاين ال PlayStation، وكاين حتى هاد arcade. هادو الالعاب اللي كانوا في الكوفازير. ولكن اللي كيعجبني اكثر هو هاد ال playlist، على قبل جامعين كاع الالعاب اللي لعبناهم فاش كنا صغار. ندخلوا لهم. عندك مثلا Contra، Crash، Doom، Dragon Ball، وكاين حتى GTA. قبيلة كنت كنلعب في Street Fighters. هنايا فاش كتدخل لها، اللي زوين فيها عاطينك الاصدارات كاملين بالترتيب. وكنت كنجرب بالمانيطه وبصراحة لعبتني مزيان وبلا ما تحتاج installer حتى شي app. جميل. الا بغيتو ال link مكتوب غادي تلقاوه في شي commentaire تحت، او commenter جميل وغنجاوبك بال link ديالو. سلام الخوت، نشوفكم من بعد.